جات الفرصة وجات من وراها وضرباتها مسكينة بحجرة حتى داخت وطاحت، وحفرات ليها حفرة ودفناتها فيها، ورجعات للدار وهي فرحانة بشر فعالها، حيت لا الغاشي شاف الحفرة ولا شاهد شاف مجرى، ونسات قاسية القلب باللي الله ما كتخفى عليه حتى حاجة، وباللي عالي وعالم بكل مجرى، وما كينسى حد من عبادو. حتى الواحد شوية فاقت غلالة وشافت قدامها وجه قبيح وكيخلع، ما هو إنس ولا جن، وخافت وبدات كتغوت، وتقرب منها داك المخلوق الغريب وتبسم في وجهها وقال ليها: غير تهدتني، ما تخافيش، انتي ماشي في قبرك، وانا ما غاديش ناديك، وشفت داكشي كامل اللي وقع ليك، وما دارت لك ديك قاسية القلب ديال مرات باك، وتسنيتها حتى مشات وخوات الغابة وطلعت الدبابة وجبتك عندي، وهنا راكي في امان. وشافت فيه غلالة وهي كترجف بالخوف، وتكلمت وقالت ليه: و- وشكون انت سيدي؟ واش انت الغول؟ هي غلالة، انا هو الغول، ولكني ماشي بحال قاسية القلب ديال مرات باك. سكنت الغابة من قديم، وعمرني قربت ولا أديت شي حد من البشر. غلالة بقات غير كتدور في عينيها وبغا تعرف فين هي، حيت ما شافت غير الليل والظلام، وسولات الغول وقالت ليه: وفين انا؟ واش هاد المكان اللي ما تعرف ليلو من نهارو؟ هذا بير قديم نشف من الماء وما بقى حد يسقي منه، وانا سديتو سكنت فيه، وهذا البير هو داري. ها سديتيه؟ اذا معاه كاين هروب، وحتى الا طلبت العوين ما كاين اللي يسمع صراخي الا كانت نيتي بالاذيه. غلالة، انا راه قلت لك عمرني ما أديت شي حد، وكون كانت نيتي خايبة كون نويت الأذية وديك قاسية القلب هي الأولى. ما تخافيش، ما تخافيش مني، أنا بغيتك غير تعيشي معايا هنا